هيدا مش لازم تشيليه من اصبعك ولا لحظة. انت مش بس فيك تخليه هون، فيك تخليه هون. لا هون صعب، هيدا مكاني انا. ما بتتخيل قد ايه بشعة الحياة بس نكون متخانقين. مش انا اللي بعمل المشاكل، انت عادة اللي بتخلق المشاكل مش انا. انا حدا مسالم. مسالم بس بتعرف تجنني. يعني انت بتعترفي انه انت مجنونة؟ نتفة بس جنونة مش عادة. أنا مجنونة فيك. خبرك سر، أنا بجن بس حس إنه بدك تروح، بس حس إنك بعيد عني بمشاعرك وبقلبك وبعقلك. بطل أعرف أتوازن، بصير خبص، تصرف تصرفات أنا ما بفهمها. رما، أنا حياتي منا سهلة أبداً، حياتي كتير صعبة وأنت بتعرفي هذا الشيء. أنا ضابط بوليس. بعرف، ما عندي مشكلة، بس أهم شيء إنه ما يكون في حدا غيري بحياتك. هذا الشيء ما بتحمله. وعدني please إنه بس تخلص من هالقضية ما بقى تتعاطى مع هيدي المرة اللي كانت معك بالمكتب. حبيتي ال cadeau؟ كتير. هلا بعد شوي حنزل ال applications عليها. على فكرة هيدي رفيقتك هديل، ما بعرف، أنا ما بحسها مريحة، ما ارتحت لها، ما كأنها بتشبهك. ايه بس هي من جوا بيضة. بعتقد كل حدا منا ماشي بطريق بهالدنيا، مش ضروري كلنا نكون على ذات الطريق. يا عمي قلنا لك بعتناها بالغلط، خلصنا بقى. مهند مش علي هالحركات، أنا بعرف إنك بعتها عن قصد وهي كمان بتعرف، بس جدبتها تا ما تحس حالها رخيصة. حلوة هي رخيصة، ليش هي هالقد غالية وأنا ما معي خبر؟ أغلى من كل شي بتملكه، كل مصرياتك ما بتعنيها. منجرب ومنشوف. يا زلمة عمل لك شي مرة دق شهامة وتصرف برجولية وبلا مصلحة. البنت أمها مريضة، مش حلوة تستغل هذا الشي. بعدين في الله ورح يجي يوم ويحاسبنا كلنا سوا. ايه عن جد؟